نعزي الأمة الإسلامية ومنقذها صاحب العصر والزمان باستشهاد سيدي ومولاي أبا عبد الله الحسين. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أصحاب الحسين. السلام على قمر العشيرة أبو فضل العباس. السلام على سيد الشهداء. السلام على الحسين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعزائي المشاهدين، نحن اليوم متواجدون في قضاء الصويرة من مدخل قصيبة، هذا المدخل الذي يشمل زبيدية، الدبوني، بدرة وجصان. أعزائي المشاهدين خليكم ويانا. السلام عليكم، شلونك عمي؟ شلون صحتك؟ شلون عافيتك؟ هلا بيك. الله يسلمك عمي، مأجورين ان شاء الله، عظم الله اجوركم باستشهاد سيدي ومولاي. الله يوفقك. الله يسلمك عمي. عمي انطينا رايك بالخدمة، ايش صار لكم هنا تخدمون؟ ما في. شوفوا شو ما هي الله. يعني هاي الطريقة ابو عبد الله بعد. حجي جا صار لكم على هاي الخدمة؟ من الصوت. ايش كم الفترة الزمنية اللي طولت بتجهيز الموكب والكادر؟ هواي طبعا بال 15 سنة أكثر. اي. زين شنو يشوف الزوار السنة الخدمة؟ نعمة من الله وحيلها تجي. والله وحيلها. نعمة من الله. زين حجينا شنو رسالتك للناس، رسالتك لهذا المجتمع، رسالتك للعالم؟ اللي يشوف العالم بعد هاي النعمة شوفها. والله نعمة، يعني وين ما تجي الشوارع، وين ما تجي نعمة، رحمة، والله رحمة. يعني حجي احنا قاعد نشوف السنة يعني مواكب قاعد تزدحم، خدمة قوية، سنة عن سنة، يعني سنة عن سنة قاعد تزود. والله احنا كنا موكب واحد 11 مواكب، 11. سبحان الله. موكب واحد. سبحان الله. توسعنا؟ يعني الخدمة قاعد تزيد الخدمة. والله قام كل بيت يحط موكب. مأجورين ان شاء الله حجي، عظم الله اجوركم، نسألكم الدعاء ان شاء الله. الله يوفقك، والله والديك. عيوني عمي، عيوني. السلام عليكم حجي. السلام ورحمة الله. عظم الله اجوركم. يا مرحبا، حياكم الله. يا مرحبا، عظم الله. شلونك حجي؟ ان شاء الله الله يحفظكم ان شاء الله. شلون صحتك؟ الله والديك، الله يخليكم عين ان شاء الله. قاعد تشد بالعلم؟ اي والله نشد بالرايه هذه. مأجور ان شاء الله، موفق. الله والديك، الله يخليك ان شاء الله. حجي عرفنا على حضرتك. والله رياض محسن العجياوي، قادم الموكب هنا ان شاء الله. حياك الله. فيك البركة ان شاء الله. حجي شنو تشوف السنة الخدمة المواكب؟ والله ان شاء الله كلها خير وبركة ان شاء الله. انت صاحب موكب؟ نعم ان شاء الله. خادم ان شاء الله. ان شاء الله. قد صار لك على هاي الخدمة؟ ان شاء الله والله من 2003 ان شاء الله. من 2003. اي نعم. الحمد لله والشكر، خير وبركة كلها هذه ان شاء الله. قد الفترة الزمنية اللي استغرقت يعني وقت اخذت من عندك لتجهيز الموكب؟ تقريبا ما ان شاء الله بيوم واحد تكمل يعني الخدمة ان شاء الله. ان شاء الله. يعني بيوم واحد ان شاء الله الخدام يعني ما شاء الله. كملتوها بيوم واحد؟ بيوم واحد هذا كله، اي نعم. يوم او اقل من يوم. كادر يعني كادر وكامل ان شاء الله. شوف البركة هاي ان شاء الله ما شاء الله. خير وبركة. حجي رسالتك للناس العالم؟ والله اهدي كل واحد هنا يخدم موكب الحسين لا يعرف طريق الحسين. نعم. اي نعم. مأجور ان شاء الله في ميزان حسناتك ان شاء الله. الله يحفظكم ان شاء الله، دعاكم عمري. نسال الله القبول ان شاء الله بحق محمد وال ان شاء الله حجي. الله يوفقكم. السلام عليكم حجي. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. عظم الله اجوركم بمصاب سيدي ومولاي ابا عبد الله الحسين. مصابنا ومصابكم ان شاء الله. حجي عرفنا على حضرتك. انا براك رباط جبر. على راسي حجي. حجي شنو تشوف الخدمة السنة، المواكب، الزوار؟ خير من الله. انا رحت للبصره. نعم. المواكب مال البصرة خير من الله، من الناصريه للبصره للسماوه. نعم. للديوانيه للحله، وجيت الكربلاء وجيت لجد. كنت تخدم؟ رحت؟ لا رحت مشي يعني. رحت مشي. عباده. السنة يعني مزدحمه. مزدحمه كلش، خير من الله والخدمة خير من الله. زين حجي جا صار لكم على هاي الخدمة؟ يعني صار لنا 10 سنوات. 10 سنوات. اي انا صار لي 10 سنوات اروح للبصره، ومن هناك من البصرة اجي. قد الفترة الزمنية اللي اخذت وقت بهذا الموكب، يعني قد صار لكم يعني تجهيز الموكب والكادر يعني اسبوع، ازيد من 7 ايام. اسبوع 7 ايام. إيه تجهيز وغراض. اي لان ماكو زواره تجي ويبنون. من تجي الزوار يبنون ويبدون بالخدمة. حجي شنو رسالتك للعالم للناس؟ والله رسالتي خدمة ابو عبد الله، احنا نخدم ابو عبد الله من هنا من الموت. عظم الله اجورنا واجورنا واجور كافة المسلمين وخاصة شيعة اهل البيت بهذا المصاب الاليم، ونعز كافة العراقيين والمسلمين في العالم، ونرحب بكم اجمل ترحيب. الله يسلمك حجي. حجي عرفنا على حضرتك. ابو اسعد جليل الزبيدي من الصغيرة. الله يحفظك حجي. حجي شنو صار لكم بهاي الخدمة؟ شلون الخدمة وياكم؟ والله احنا كنا مشتركين بمواكب قديمة، بس بهذا العام 22 سوينا موكب موحد. نعم. لانه الناس كثرت، الزوار كثرت، الاجانب والعراقيين، فتوسعنا شوية. حجي شلون نشوف الحر ويا الزوار ويا الخدمة؟ الحر ويا الزوار الخدمة. والله يتحملون ما طول للامام الحسين وللمذهب، فيتحملون اي شيء ان شاء الله، وعندهم كل القوة والثبات على طريق المذهب. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. قواكم الله. قوا الله حيلك، اهلا وسهلا، اجورنا واجوركم، حياكم الله. اليوم شو تسوون؟ شبيس مثل ما يقولون. ايه شبيس، وهذا الترتيب، وكباب وتكه وكباب عروق وخير من الله. هاي شنو طبخكم يعني مختلف؟ اي يعني وجبات متفاوتة، يعني مو نوع واحد، عده انواع. كباب والتكه والشبيس وخير من الله. ايش صار لكم على هاي الخدمة؟ اليوم اول البارحة والبارحه. بس اليوم يعني ان شاء الله اليوم خدمة اقوى، يعني بلشنا هو اول البارحة خفيفة. شلون نشوف الزوار؟ مو مثل كل سنة. يعني مو مثل. اي يعني بالنسبة للجو، الجو حار. نعم. واغلب الزوار كله يعني بالسيارة. يصعدون سيارات وتعب وارهاق، والحمد لله الخدام ما مقصرين باي شيء.